بعدك مش عارف امسك سيوف تاني، من ساعة ما مشيت وانا لسه واقف مكاني، بمشي الشوارع اللي كنا فيها، برسم خيوط من غروب عقل البشر، واتنفس ريحتنا مع المطر، وارسم على منجف من يابس شجر، واسمع اغاني ما كانتش لغيرنا يغنيها، وان كان على السكك اللي تلاقينا فيها انا بقيت لوحدي بمشيها. دبلت ورود طريقنا زي نهاية مشؤوم، كمل كسرنا لم بس كأنه خيط مبروم، دفعت تمن كمان جت حللت غيوم، كتمت صوت عودي بانت رنة بس الوتر مكتوم. ما كنتش لنفسي من فترة، تعبت بس أنا من بره متلون، وجوه أرضي الأخضر مفيش يابس، وكأنك بتخرب في ملطة فبترجع هنا يائس. الفترة اللي فاتت وأيامي الأخيرة، حاجات فيا ماتت ومواجع كتيرة. الفترة اللي فاتت وأيامي الأخيرة، حاجات فيا ماتت ومواجع كتيرة. وارجع تاني اغني واشوف احلامي من تاني، اشوفها هنا عندي، مش هحكي عنك ولو مع ظهور ذكرى، انا هنساكوا بالصدفة. هرجع تاني اغني احكي للباقي مني، اني عشت كتير قبلك واني كامل حتى بعدك، وان احتياجك خانت صفر ملوش قيمة، وفجأة هبص للسيمة واندب فجأة كشكرا، اقول هنساك بس من بكرة، ومن بكرة هبقى ارجع تاني اغني. بعيد عنك ما متش بس مش عايش، غريبة لسه بيقتلني فيكي شيء عياره طايش، ليلي بيعزف كل مرة سيمفونية فيها منك، هنا سطر بيمجدك بس الباقي بيذمك، وانا عن نفسي همشي وعيش اللي باقي نقصاني، انا عمري ما هرجع مدلك يدي من تاني، وارجع وافوق فجأة من سكري، وفجأة ارجع تاني اغني. وقلبي اللي كان طيب جميل اتعلم يبيع وما يبقاش قصير، وده كله بإيديها كل الفضل ليها، ده اللي أنا شفته منها كرهني فيه.